ازاي تكبر عضلة البايسبس عندك ب5 تمارين مثبتين علميا انهم افضل تمارين لتكبير عضلة البايسبس. عايز تعرف ايه هي التمارين دي؟ يلا بينا نعرفها. احلى مسا عليكم يا جماويه، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. معاكم محمد عواد، مدرب كمال اجسام واخصائي تغذيه علاجيه. في الفيديو النهارده هنتكلم عن 5 تمارين مثبتين علميا انهم بيكبروا عضله البايسبس. يعني من الاخر كده ال5 تمارين دول اللي تتمرنهم في الجيم عشان تكبر البايسبس بتاعك، ما تتمرنش اي حاجه تانية. قبل ما نعرف التمارين دي عايزك بس تنزل تدوس بس بوز ثواني، انزل اعمل لايك دلوقتي للفيديو واشترك في القناه لو مش مشترك، عشان اغلبيه الناس اللي بتتفرج حوالي 60% من الناس اللي بتتفرج على الفيديوهات مش مشتركه في القناه. حاجه مهمه قبل ما نعرف التمارين دي، عايزين نعرف عضله البايسبس تشريحها عامل ازاي او الاناتومي بتاعها عامل ازاي. عضله البايسبس باي يعني 2، يعني ليها راسين، راس طويله اللي هي اللي بره والراس القصيره اللي هي اللي جوه. عضله البايسبس بتمتد من الشولدر وتحديدا من الاسكابيولا الى الفور ارم، يعني من كتفك لحد دراعك، من هنا لحد الفور ارم لحد الساعد. دي كده عضله البايسبس، راس طويله وراس قصيره، وتحتيهم بيجي عضله صغيره اسمها البريكياليس، ودي عضله مهمه جدا وهقول لك ليه في اخر الفيديو. نخش على اول تمرين واهم تمرين في عضله البايسبس، وهو الكونسنتريشن كيرل او الارتكاز. ان انت بتبقى قاعد كده وبتتمرن. التمرين ده بيعتبر من نوعيه الايزوليشن، اللي هو تمرينات العزل. مفيش اي عضله مساعده بتساعد البايسبس في التمرين ده، ولا كتفك ولا ظهرك ولا اي حاجه. التمرين الوحيد اللي انت ما هتتمرنه عضله البايسبس، هي الوحيده اللي هتشتغل. دور كده في التمرينات بتاعه البايسبس كلها كده، مش هتلاقي غير التمرين ده اللي عضله البايسبس اللي شغاله فيه. اي تمرين تاني هتلاقي كتفك شغال، هتلاقي ظهرك شغال، هتلاقي الفور ارم شغال، هتلاقي اي مساعده من اي عضله. التمرين ده الوحيد اللي بيعمل لك عزل للعضله. التمرين ده سهل قوي عشان تتمرنه. انت هتقعد في خط مستقيم، هتقعد على دكه مستقيمه زي ما انا قاعد كده، وكوعك هتطيره في الهواء وتلزقه جنب رجلك. يعني كوعك طاير في الهواء، مش ساند على رجلك، ده هو يا دوبك ساند من الجنب، يعني ساند على رجلك من الجنب. عايز تاخد التمرين لليفل اعلى والكونتراكشن اعلى، يعني تاخد التمرين لمستوى محترفين، وانت طالع تلف صباعك الصغير ده لبره. دايما خليك في تمرين الباي، لو انت هتلعب بدنابل تعمل الحركه دي تريكه محدش هيقول لك عليها. صباعك الصغير تلفه لبره. كل ما انت هتلف صباعك وانت طالع الصغير ده لبره، هتعمل انقباض لعضله البايسبس بشكل احسن. شوف الفرق بين انك تعمل عده كده مستقيمه خالص، وانك تعمل عده وانت بتلف صباعك لبره. هتلاقي حط ايدك كده على البايسبس، هتلاقي فيه انقباض بشكل احسن. عايزك تبص على الرسم البياني اللي هحطه لك دلوقتي. دي دراسات اتعملت في 2014، اتعملت على 7 تمارين لعضله البايسبس. لقوا ان اهم تمرين واكتر تمرين بيشغل عضله البايسبس هو الكونسنتريشن كيرف. طيب دلوقتي حد ذكي هيقول لي طب ما انا ممكن العب الارتكاز على الدكه او على الحصان. احب اقول لك هو سؤال ذكي، بس خلي بالك ان كتفك هيساعد. انت في وضعيتك ان انت لما تبقى قاعد على الدكه كتفك هيخش مساعد في التمرين ده، فخلي بالك مفيش حاجه زي الارتكاز وانت قاعد كده. نخش على التمرين الثاني وهو الشين اب، العقله. ده يعتبر من اهم التمارين اللي لازم تلعبها في الباي. انا عارف ان هو ممكن يكون تمرين صعب شويه ومستوى متقدم شويه، بس تمرين مهم جدا عشان نقطتين. اول حاجه انت هتشيل وزن جسمك، تاني حاجه ده يعتبر من التمرينات المركبه. وعضله البايسبس عضله من العضلات اللي لازم تحط لها اوزان زياده او اوزان عاليه عشان تتطور. تمام؟ وده تلعبه ازاي؟ انك بتطلع على العقله وبتمسك، بتخلي كف ايدك للسقف. المسكه ان كف ايدك يبقى باصص للسقف، ده اسمها سايبونيتد. في فرق. احنا دلوقتي عندنا في لعبه كمال الاجسام 3 مسكات. الكف اما يبقى لفوق اسمها سايبونيتد، الكف اما يبقى لتحت اسمها برونيتد، الكف اما يبقى على شكل 11 اسمها نيوترال. ماشي؟ نخش على ثالث تمرين، او انا بسميهم مجموعه تمارين البايسبس باربل كير.
سواء بقى هتلعب بالبار بالزجزاج، هتلعب بالبار المستقيم، او هتلعب بالبار الزجزاج او المستقيم على الكابل. الاربع تمارين دول تمرينات مهمه جدا، يعتبر التمرينات نفس المستوى، مفيش حاجه بتفضلها عن التانية، هو بس يا دوبك المسكه اللي هتريحك. سواء اذا كنت هتمسك البار الزجزاج، انا بالنيابه عني بحب امسك البار الزجزاج، بيريح لي الساعد بتاعي قوي. لو انت عايز بقى نصيحتي، تلعب البار زجزاج على الكابل، ده يعتبر احسن تمرينه تلعبها بالبار الزجزاج. الكابل هيخلي معاك دايما العضله تحت ضغط، تحت ضغط يعني هتكبر بسرعه. تمام، انت في المدى بتاعك من اوله لاخره عامل ضغط على العضله، فانت اما تيجي تلعب العب على الكابل. نخش على التمرين الرابع وهو الانكلاين دمبل كيرل. واحب اقول لك ان التمرينه دي مهمه جدا عشان بتركز اكتر على الراس الطويله. هي كده كده التمرينه دي او اي تمرينه بتلعبها بتتقسم او بتركز على الراسين، بس في التمرينه دي بالذات انت بتركز على الراس الطويله. وده ليه؟ عشان انت اما بترجع كتفك لورا، ترجيعة الكتف لورا دي هتخلي الراس الطويله هي اللي شغاله بنسبه اكبر. فالتمرين ده مهم جدا جدا لو انت عايز تكبر عضله البايسبس وبالذات الراس الطويله. خامس تمرينه واخر تمرينه وهي الريفيرس، ان انت بتلعب بالبار معكوس. ودي لو فاكر في اول الحلقه قلت لك ان في عضله اسمها البريكياليس، ودي عضله مهمه جدا. احب اقول لك ان العضله دي كل ما انت هتطورها كل ما هيبقى شكل الباي عندك احسن بكتير. دي اللي هتدي لك الشكل 3D. عضله البريكياليس كل ما هتكبرها كل ما هتزق عضله البايسبس لفوق. يعني انت لما تيجي هتعمل الوضع البايسبس هتلاقيها عضله البريكياليس دي بتزق معاك العضله لفوق، فهتديك حجم اكبر. كده اكون خلصت حلقه النهارده. رب الحلقه تكون فادتك باي معلومه. ما تنساش اللايك، يعني لو الفيديو عجبك قدرني انزل اعمل لايك دلوقتي، اشترك في القناه، تابعني على الانستجرام عشان بنزل برضو ستوريهات هناك. اشوفكم الفيديو الجاي. سلام.